اسمع. صقر ما ادري نحير ما ادري. صدق صوت، صدق صوت، صدق صوت. ترى وستر امك صوت، وستر امه مو شقه. طينا مجال. والله صوتكم بس. قرطه؟ وقف. ترى شنو؟ صوتك. والله صوتك. اسمع. صار الصدق. كريم ظل يتراوح. كريم بالعيب وبالعيب قال جيبوا ابو سدس تاج، جيبوا سدس تاج علينا. تناقض كله. شنو كريم؟ شنو تاج صدق تاج. خاف انت كلها تخاف، لا تعلمون علينا. انا كريم اريد اني احجه كريم. كريم كريم هسه ما عرفنا المقالب، ما عرفنا يبغى تناقض. بس كريم انت شو اسمك؟ والله العظيم بيت رشق من الرد. ايه اضرب صور. ودي شادي مشققي. وين عالتاج وين؟ كريم وانسك القدرة. انا قمت صياح ياني صيح كريم. اقول لك كريم من مساعد الله. شنو؟ يقول شنو يخوفوا بالعيب. يا علي بن ابي طالب. يا امي صدق يحكي كريم الدولغ علينا كريم كافي. الرجال ترى بس هاكل هجن الرقاع. نام نام مشي. جد نام هو شوف متشنج الرجال كله جن. لا لا هاي كلها جن. مش ما اسف عليك يا حبيبي. عقل عباس تاج ما تعرفه يا المريض صديق يا كذاب. هسه شنو؟ ترى السودان الحسين تبهدلنا بالحسين. وعلى ايدي مرمى. كذا طلعت متضرره. والله عمي قمت ما اعرف المقلب من الصدق. يلا يلا حجي تكبر وتنسى. تعالينا. انتم ضاعت السوداء نزل السوداء. طلعت كذب؟ شنو قلبني؟ ظل يزوع ظل يضغط ايش فيك؟ والله قلقتنا والله. السلم الطقطق السلم الطقطق. عمرنا راح تخلص ما نعرف الصدق من الكذب. احتاريت ولا بالعباس والحسين ممثل. قام نشوف شغلات قام على السلم الطقطق ظلت. مصطفى شكله على ابوك ابن الخرا. مصطفى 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 شكل الكريم رسول. مصطفى شكل الكريم كلنا على ابوك ابن الخرا. الله غير احمد ترى هو يعني مرعب مرعب باله قلقنا. احمد ايش بك الصف السيد يقول لك؟ اي والله. زين انت ليش لا تباوع عليه؟ باوع على السيد. باوع على السيد. اي لا باوع. لا تضحك سيد شنو تضحك عليه؟ سيد اضحك عليه سيد. سيد خصم للطنطا. حتى انا راح للبيت وانا ما قمت اعرف الصدق من الصدق من الكذب. يقول له انا ظليت ما اعرف الصدق من الصدق. وجهه وقع عيونه طلعان. وحق ربك جاني. لا واثق اذا حلف روح ابوه ما يكذب. وحق ربك ما جاني. شو شكله شو شكله؟ ما ادري ايش يتقلب علي. والله شيء يتقلب علي. عنده عيون؟ يتقلب عليه منه هيك هذا شغل. حتى الجماعه يضحكون عليه. هذول الجماعه قاعدين منا. ايه؟ يضحكون عليه جت منك ركضت هيك وطبت عليهم. والحسين ضحك ما اعرف. شنو؟ اقول له هيك تقلب هيك ما شنو شلون. يا رب دخيلك سمعنا صوته هناك. بويا اسمع اوقف اوقف لا تركض لا تركض. يا باش بيكم يا ولد. اسكت سجاد لا سجاد تعال اسمع. سلاح وياكم شو يسوي؟ اسمع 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 حبيبي شنو الصوت حبيبي؟ شنو الصوت هذا؟ جاي اكلها بواحد، جاي اكلها بواحد. وين؟ ولك هذا جاي اكلها بواحد، ها جاي اكلها بواحد. ارجع يا ولد، ارجعوا ارجع يا ولد، ارجع ارجع، اركض اركض. ياكلنا بواحد، ياكلنا بواحد، ياكلنا بواحد. شنو هذا؟ ها؟ شنو هذا؟ ها؟ ولك يا ابويا، يا ابويا، روح روح خويا، روح انت اركض، روح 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 صادق، روح يا اخي العباس، روح. افتر منك بالسيارة علي ذاك بابا المولد ليش طفى الخاطر الكعب وقتها؟ روح تيتو، ولك احمد، احمد، ولك يا احمد، شلون تجيبوه؟ كم تجيبوه؟ تعال جيبوه، تعالوا تعال تيتو، لك تيتو، لك تيتو، وانا دخلوا، ولك يا احمد، ولك صدق ما ادري وين راح. تعال خليني احكي وياك يا حميد. احمد ضو ضو منا، احمد بس خليني احكي وياك، تعال بس خليني احكي وياك. باوع باوع على كريم، على كريم، على كريم حواس، بس ما علي ايش بيك يا احمد، بس خليني احكي وياك بس. على كريم حواس زرقاء براجدي على سيد ولا شكل. باوع يظلون على هاي وضعي ازرق كريم حواس راجدي خنقه خنقه خوش، هاي تخنق كريم. احمد هيك يظل على هذا الستايل خوش، قولوا ركبوا جني انتم. ولكم هذا ركبوا جني. كضه كضه امير كضه، طين له طين له. تيتو ايش بيك تيتو؟ تعبني. احمد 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 تعبني بالعباس. احمد احمد بلا شقه احمد، وقل له ابو فاضل شرد اللي هناك جبته. احمد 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 مريض تدري بيه. محمد كركوش طربوش جيبه خلتك الطير شفشي. هذا عوفه رسول رسول البيت مريض والله العظيم، بس عوف النواتج، بس عوف النواتج. اليوم مهدوم البحر قلنا، البحر قلنا اليوم مهدوم، البحر قلنا يا ولد، يا ولد، يا ولد ايش فيكم يا شباب؟ لا تعور واحد شباب يا اخي والله زعاطي طلقيكم الولد جسمه مشنج يا بل كل دور السلطة دور السلطة دور السلطة دور السلطة. رسول رسول كنت رسول يطقه بالطبر عمي، رسول عوف الطبر رسول، ولك رسول والله خلى الطبره وعلي لا ما صح يا مو رسول. طي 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 هاي طي هاي طي هاي براسه، ولك كضه كضه، ولك انا باوع هو صدق يشوف حسين. هسه بالله رجعوا شجع هلا. احمد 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 انت شنو هي هيك طوالتها؟ ها؟ جاي شوف احمد، جاي شوف شيء؟ سوي نحكي وياك. وياك لا احمد جاي شوف شيء؟ يلا يلا مشينا يلا يلا بس مشينا الخيمة خلينا نقعد شوي. مشينا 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 نروح مشينا مشينا. صل على محمد. لا اله الا الله. احمد ايش بيك يا معود؟ احنا يلا احنا كل احنا كل احنا يمه. يلا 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 جاي شوف شيء احمد، جاي شوف شيء. احمد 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 ايمانك بالله غولي ولا؟ صل على محمد. اللهم صل على محمد. احنا بيناتنا ترى هذا الشيء. هسه قلت لك على كريم انت سويتها صدق. على كريم شرطك. ليش؟ على كريم زرقاء براجدي. احمد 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 شنو؟ ايش فيك؟ انا خرجت دجاجه 8 حيل اذبها. انا اخذه وياي ووقف. حاط له طبر هذا خايف. يا الله يا الله يا الله. لا لا. تعال نشوف احمد احمد اوكي وليد. راح ارمي اذا ربعنا راح اكتلك. احكي راح ارمي والعباس انت ياهو. ولك راح اترك فيك. قاعد كم منه محمد سلمى عوفه ولك كشف هو مغلب انا متفق وياه بعد عليه. لا انور خل نروح انور، يعني متوازين. الغي الموضوع، الغي خابر سجاد يابا، الغي خابر سجاد هسه والدنيا تخوف. لا باو ومو نفس هم اللي كشت بيه كل مرة. هم ما تفيد حاجة. هنا اجيبه سجاد هنا مستحيل ننصب، اشياء تخوف سجاد. لا الغي، جايبين عالم غربه وما بينا حيل. الغي سوالف يعني تصير، بس امشي خل نروح. الموضوع يخوف كلش، وجاي نشوف اشياء وهناك ثياب كلاب ما ندري يتخاطفن وراك. انا اقول ما ننصب. بس اقول شنو؟ امشي انوار، امشي خل نروح، امشي خل اصعد بالسيارة يابا، خل نروح. انت شنو ما رايد روحه؟ خل نروح. عوفن والله عوفن، باعلى صوت قامت تقترب. بالسيارة الجبار خل نروح. جيت وقلنا له مثل ان انت لابسك جن، سولف لنا. بالبداية okay مثلت. ايه بس رحت بالظلمه، رحت وحدي بنص البر. ايه وظليت صافن هيك بدون ما ارمش، بدون شلون هيك الدماء يعني صار صدق بيك. بدون ما ارمش واباوع واشوف يفوتون منا يفوتون منا، هيك شيء خيال. انت صار بيك صدق لو كذي. اني ترى تمثيل، انا قلنا لكم مثلوا. والعباس انا طقني سهال واحنا بالطريق. يعني انا قلنا لكم مثلوا، ليش خايفين؟ يا ابويا والحسين الزلم ظلت تطقطق هيك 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 من البرد، كلها قاعدة بسياراتها. شلون ابو علي؟ نور ثق محمد، يعني مو يعني مجرد المشاهدين كلها تعرف البر شنو سالفته. ايه البر اذا واحد بوحده. إيه؟ وهذا الحكي عنده كل شيء يتدنى عنده، عندك ابو الحصين هذا الخنيث يتدنى لي. كيف انما الذيب والطنطل. يعني لازم نبقى نحكي للصبح. يعني لازم اكو مخافة علما للجاي، رد اعتبار علما للطنطل وللذيب، إله حكي. لو نارك داويه، اذا نارك هفتت وسوالفك قضت ترى انت اقول يمك هو الحكي. يعني نظل نسولف لازم. شنو شو مختفي؟ بصوت عالي لازم تغني. شلونكم؟ ونستانس لو طبوا ذول، نستانس لو طبوا ذول. وحق هو علي ايش قد شايف زلم مثل هذا الزلمة كلف ما شايف ولا راح اشوف. انا عزبت لك مالاتي ولا عزبت لك بعيد عن العزوبيه. عفو علي من اسمع بيت رشك بيناتنا ابو فاضل زلمة كلف جايين هنا ولا قصورنا. ابو فاضل زلمة كلف جايين هنا ولا قصور بينا، احنا خوذ زلم. بس جميع واحد يعرف بيت رشك، ثق محمد نعزب ملابسنا وكفو. بس بيناتنا ابو فاضل هذا الزلمة هاي ال50 نفر الجاية هاي اللي يحميها، هذا الزلمة يحميها، زلمة كلف يرد له عشيره، يرد له عشيره. بس بعبيد الله يا كريم تعال كريم بجار جابنا هنا. لا عوفه عوفه لا كل شيء يا مدعوبه لا تصلح لك رجل واحد. هذا سلاحي حسين ابو علي قال ما مد ايده علي. هذا عرضه، هذا عرضي. فلا هذا سلاح هذا مرخص من الدولة ورجاء هذا سلاح كبير تحمينا انت؟ شنو هو؟ نخليه بيدك. ايه خليه بيدك اذا كان انت ما تغمض عينك للصبح. لا بالله بيدك، لان انا جاي وانا حسين معلمني البر، معلمني سوالف البر. خلوه انت هسه من لازمتك نمو. ما احنا نومنا يبغى الذيب قاعد ناموا هو ظل لا لا لا. اللي يريد يروح يتخلل البر يقضي حاجته تروح وياه. شنو؟ تروح وياه كريم. اي تروح وياه كفو سلاح انت لو شوية انا خابيه شيء. اي والله دا اجلها شوية. لا ما اقدر، خليك شوف الجو. علمك قوانين البر هاي ترى علمني اياه وعلم السجاد والولد، يعني اللي يجي هنا لازم يتعلم. سلاح للنوير مع الاسف عليك، هاي ترى مسؤولية علينا، جايبين العالم مسؤولية يابا. يلا روح. لا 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 شوي. احنا راح جينا هنا نصب لهم الخيمة. تخيلوا كمية الخطورة بهذا المكان، اقسم بذات الله عقارب، حيايه، ابو الحصين، طناطل، ذيابه، كل شيء موجود هنا على حدود الدولة السعودية، يعني كل شيء موجود. تخيلوا اجينا هاي السيارة وهاي السيارة راح ننصب الخيمة ونرتب لهم كل شيء على وادي تونسين. حرس الشخصي. بويا والله زلمة. شنك؟ كريم الطلطل بس. وحق الحسين كريم قلبه يدق، ولك موت قلبه، موت قلبك. هاي اي صيح الطنطل ما يجينا. شي الطنطل ما يجينا. راح تعميني. لا تعبر التل. شوف تيتو تيتو بارد بارد يعني حرقونا احنا وخيام. لا حد يرمي ذاك عليه سلاح ويرمي. تدرون ليش؟ ثقم محمد حاجة يعني الواد من عنده سلاح خليه يعطيه لابو حسن، يعطيه لحسين ابو عطا. جميع واحد عنده سلاح ترى ياذينا، هن يجون على مود السلاح. تيتو تيتو دخيلك ربي. تيتو تيتو تعالوا يا اولاد. تعال احمد بس خليني احكي وياك. تعالوا شباب قولوا يا الله. شباب تعالوا شوفوا، بس لا حد يعبر التلة، لا حد يصير خوش زلمة، لا حد يصير خوش زلمة. لا محمد لا يتلبس بيك بالله يا ولد السمع. تعال ها اجاي ابوي ابوي ابوي. تعال دنك دنك محمد دنك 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 دنك. هاي ماكو احد بس اكو صوت. اسمع بس اوقف خلينا نسمع رحمه لوالديكم لا يصير شيء. والله بس صوت يا ولد رحمه لوالديك. ترمم وشقه. اعطينا مجال. والله صوتكم بس. قرطه؟ اوقف. شنو؟ صوتك والله صوتك. اسمع. صار الصدق صار الصدق صدق صوت والله صار الصدق. عيد عيد انت وحسين يعني احنا الواد من عنده سلاح خليه يعطيه لابو حسن، يعطيه لحسين ابو عطا. جميع واحد عنده سلاح ترى ياذينا، هن يجون على مود السلاح. مو مصلحتكم. طب هاي شلون البومه هي هاي والعباس ابو فاضل. شلون خنزير ويمشي. يلا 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 ها هلا التمر يضرب طب جوا. اللهم صل على محمد. يلا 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 صحاب صحاب كريم. وين وين يا ولد يا شيخ المولد يا بابا حيوان يا انت ياهو راح ارمي راح ارمي راح ارمي يا ولد راح ارمي انت ياهو. شلون اخليك عاد بالسيارات عوي يا ولد جاي يقرب الصوت علينا. شوف انوار انوار شنو انوار بتاعت امك؟ وبالفضل العباس ما ادري شنو. تعال بس تعال هسه هنا السمع بدا يتقرب. هذا عنده سلاح لا يعور له واحد. خذتوه يا اخي اخذه. خلينا نرجع. ايه لا نرجع حتى فلش الخيام. لا لا اخوي احنا عدد هواي وربعنا مو. تيتو بارد بارد احمد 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 قرب بس خلي منه خلي يسمع. طفي لا بس احمد بيش بسم الله الرحمن الرحيم. والله. هذا الماي، هذا الماي حلقة بس بينات العباس، ما حلقة صار فيه. سجاد وشاف شيء شنو؟ لقيت تحت ايه؟ صحت الكريم لقيته صار من وجه واقف. ايه؟ صعدت علي ركبت انا والوالد. يلا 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 عم شيلوا لي السيارة. يلا يا وليد يلا كل من يلا يا وليد الولد يصعدون. يلا خلينا نشوف. وين ودي بالبراء؟ يلا عاوي. شنو مصطفى شنو؟ يابا وين راجع للبصره؟ يابا الولد مريض انتم طفوا اللايت، طفوا اللايت عجيب، طفوا اللايت يا ولد يا ولد، بس الولد اهله مريض. يابا ضل يسبص نايف يا اخي، خلوه يقوم، خلوه براحته. خلوه عنه، قوم احمد، بس عنه احمد. صلوا على محمد وآل محمد. شوف عليكم بس قوموا قوموا شوي، قوموا. انهض يا احمد. اي صح صح. ايش بين؟ اوفى قاعد. احمد جاي تسمعني تسمعني. ماكو شيء احمد قوم.